السلام عليكم كلنا بيرما نكا إبراهيم محمد إن شاء الله رغمسنا بوبو دقمان شمي من دقمان زو يا مرا فيديو تقرا تقرا انترنت يا انترنت تقرا تقرا انترنت يا هم انا انت لا يا هم انا انت لا داي ما نسي الله اكلي اقلك كنانك اقلو ما قالنا اقلك كنانك جرستنا لاباتوار فيديو كان نمبر مدريد فيديو كان نمبر مدريد نكا إبراهيم محمد يا نمبر مدريد إننا أنت رادا إننا أنت رادا يمانس مايا كه سنداس لورا تهت أنت زاغت ها صدق سارة مين تقول الكل ها نري سارة تتون هي رول تتون هي لا فن مين تقول الكل حسنا من عايش عمي تونا بيرا وارا تكرا واسطة باريش اللي صدق سارة شو نلورا شو لانه يا غودي ماريا اللي غودي ماريا غانني قولوا ده تكرا أبو بات كرا مدارة ما يا قولوا يا سيار ميجا يا قولوا يا الو لورم دارين الدم لورم يوتين تم ميرا أكلي يا سارة أني نانك راتا هتلورا نيه تدي نانك أنت تدي هتلورا نانك ها نانك تهالورا ها زغددي أردا تيا